اهلا وسهلا. Donc le but de la formation de c'est de bien démarrer avec Angular, avec la création d'une application de détection d'objets en utilisant le service Amazon Recognition. Amazon Recognition, donc, c'est une API de reconnaissance d'objets proposée par le cloud computing numéro un, Amazon Web Service. Donc, Amazon Recognition, donc, c'est un service معروفة ياسر بتاع reconnaissance d'objets. Donc, هذه الدوكيومنتاسيون بتاعها. Donc, une diversité de langages pour développer des services de reconnaissance d'objets. Donc, le Java, donc plusieurs langages. Donc, le but maintenant, on va exposer les fonctionnalités de cette application sur le front-end en utilisant les components Angular. Donc, quand je vois l'application, on a donc une entrée. Donc, ترجعنا des étiquettes ou des pourcentages, la colle étiquette. Donc, كيما تشوفوا معناها transportation كذا. Donc, on a une autre image كيما قاعدين تشوفوا تعطينا des métadonnées. Donc, كيف معناها donc des pourcentages. القوة نتاع الامازون ويب سيرفيس انا لي شيفر هذوما كل 15 سكوند قاعد تتبدل اون طون ريال. معناها لي شيفر هذيك نرجعوا لها بعد شويه نقوم تبدلوا. هذه القوة نتاع الامازون. معناها انا قاعد يحسن في لي سيرفيس نتاع لي زي بي اي نتاع اون طون ريال. معناها هذه القوة نتاع لي روبو دابرونتيساج نتاع امازون. دونك كان نشوفوا مع بعضنا معناها donc قبل نتعدوا للديفلوبمون tout ce qui est codage. donc عندنا deux catégories majeures نتاع des applications web. donc عندنا single page application واللي باش نخدموا عليه اليوم. donc Angular c'est le framework numéro 1 pour créer des single page application pour le moment. donc وعندنا l'API multiple page application. Donc, puis ça, la différence entre ces deux majeures catégories des applications web. Je vais vous un exemple de MPA, donc Multiple Page Application. Donc, je vais le modèle traditionnel de donc request response à chaque interaction mal vue. Donc, مثلا كنطلب Explore. Donc, تتبعث requête le serveur il va passer le HTML ويبعثها للكليون. donc كان تشوفوا معناها لاني الفلو نتاع لي دوني ما بين الكليون والسيرفور. اشاك فوا معناها نختار اون بورسيون تتبعث ريكيت وسير شارجمون للباج. دونك سي تراديسيونيل سا. دونك لي تيم ويب خمموا خرجونا انوتر موديل اللي هو السنجل بيج ابليكيشن. دونك قال لك العمليه هذه ان بو لور تقلق السيرفور. دونك اشاك فوا انتراكسيون مع السيرفور دونك تقلق الحكايه شوي. دونك باش تتنحى الساتوراسيون من عند السيرفور. دونك خرجوا لي سينجل بيج ابليكيشن. دونك هذا اكزامبل تاع السينجل بيج ابليكيشن. دونك الانكونفينيون ساعه نتاع الملتيبل بيج ابليكيشن انا كي مثلا نعمل اوفلاين. دونك مادام هي كل اشاك انتراكسيون مع السيرفور بيان سور باش فما بروبليم تاع كونيكسيون. يقول لي فما بروبليم تاع كونيكسيون بالطبيعه مادام هذا سي ان انكونفينيون ماجير. دونك كنشوفوا مع بعضنا تو السينجل بيج ابليكيشن. دونك السينجل بيج ابليكيشن دونك بازي على فكره انك كي تبعت الريكيت الاولى للسيرفور. دونك السيرفور ما يبعثلكش كان الفيو اللي قدامنا هذايا مي يبعث لك tous les vues, les différents vues clients, le vue نتاع الكليون، الفيو نتاع about، الفيو نتاع التيم، الفيو نتاع السيرفيس. يبعثهم لك الكل في سكان ابل ان باندل. دونك هذوما يبعثهم لك في دي سكريبت. دونك لي سكريبت هذوما سون كومبليتمون اوتونوم. فيهم يقول لك سانجل سورس اوف تروث. فيهم تو سو كي نيسيسير بور فونكسيوني من غير ما نرجعوا للسيرفور. دونك كتشوفوا لافونتاج معناها لهني يعني نجم نقص نبقى اون اوف لاين جو بو نافيغي و با دي بروبليم. معناها نحكوا على ان سيمي دي كونيكسيون مع السيرفور والباج هي نفسها مش قاعده تتبدل. دونك الفكره نتاع سينجل بيج ابليكيشن ان الباج هي نفسها اللي يتبدل جوست
دونك اونيك باج سينجل بيج ابليكيشن، دونك اللي يتبدل هذا، دونك البادي دونك اشاك فوا يتنحى فراغمون ويتحط فراغمون، يتنحى فراغمون ويتحط فراغمون على حسب الانتراكسيون. دونك هنا انا ديكو كيما قاعدين تشوفوا ديكونيكتي على السيرفر اللي ما نلقوهاش الحكايه دي في لوتر موديل. دونك سو كي ينقص ينقص دونك الكومبلكسيتي من عند السيرفر، تديبلاس الكومبلكسيتي عند الكليون. تو الماكينه راه مزمرس المارشي في 4 6 جيجا دو رام، انا ما عادش عندنا مشاكل نتاع كليون. دونك يقول لك نخفف على السيرفر ونحط الكومبلكسيتي عند الكليون سي ميو. دونك سو كي ديمين زاد ديميني البروبابيليتي نتاع ليرور 503 نتاع الساتوراسيون دي باج. دونك بما ان السيرفر ما عادش اشاك فوا يبقى يبرسي ويبعث، دونك هذوما هما لي دو كاتيجوري دو باز نتاع لي زابليكاسيون ويب.